السلام عليكم، مرحبا بكم معنا. كنتمنى تكونوا بخير. اليوم رجعنا لكم بالكمالة ديال الدرس اللي هو لي زامورتيسمون، واللي باللغة العربية الاستهلاك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي سيستيم دامورتيسمون اللي هما انواع ديال لامورتيسمون اللي عندنا. وكيف ما كنشوفوا هنايا عندنا لامورتيسمون كونستون ولينيير، وعندنا لامورتيسمون ديغريسيف. بالنسبه لامورتيسمون كونستون ولا لينيير، كنقولوا باللي كل عام ديك لي زيموبيزاسيون اللي عندنا كتفقد نفس القيمه كل عام. وكيف ما شفنا في ليكزامبل السابق واللي كاين في الفيديو الاولاني، وبالضبط في ليكزامبل ديال لا فواتور اللي كنا افترضنا باللي لا فواتور كتساوي 50,000 درهم اور طاكس، اللي كتنقص منها واحد لا فالور ديال 10,000 درهم كل عام. يعني هاد 10,000 درهم و10000 درهم و10000 درهم و10000 درهم حتى كنكملوا 50,000 درهم الثمن ديال لا فواتور. فهذه كنسميوها امورتيسمون كونستون. اما بالنسبه لامورتيسمون ديغريسيف فهي كتختلف على لامورتيسمون كونستون، واللي هي كل عام ديك لي زيموبيزاسيون اللي عندنا كتختلف القيمه ديالها من العام لعام. يعني هذا العام كتنقص منها واحد 10,000 درهم، والعام الجاي تنقص منها 9,000 درهم، واللي مورا تنقص 8,500، وهكذا غادا، واللي كتبان في البيلون كل عام. وكاين واحد الحاجه اخرى خاصكم تعرفوها، حتى لي زامورتيسمون كيأثر عليهم جوج ديال الحوايج. منها كاين اللوطو ولا كيما كنسميوه لوطو دامورتيسمون، وتاني حاجه كاين لا باز دو كالكول. يعني فاش كنخدمو في لامورتيسمون كونستون، فلا باز دو كالكول ديالها هي لا فالور دوريجين ولا لا فالور دونطري، واللي هي الثمن بشحال شريناها. اما بالنسبه لامورتيسمون ديغريسيف فلا باز دو كالكول ديالها هي لا فينا، واللي هي لا فالور نيت دامورتيسمون. دابا غادي نشوفو لو كالكول دامورتيسمون اللي هو معدل الاستهلاك. كيف ما كنشوفو هنايا عندنا القاعده هي VE fois T fois N sur 1200 ولا 100. وعندنا VE اللي هي لا فالور دونطري ولا كيف ما كنسميوها لا فالور دوريجين، واللي هي كنرمزو ليها VE ولا VO. وعندنا T اللي هو لو طو دامورتيسمون. اما بالنسبه N اللي هي لا دوري دو في، ولا كيف ما كنسميوها لا دوري دامورتيسمون، وهي ديك لي زيموبيزاسيون اللي عندنا شحال دوزات معانا. الا لقيناها بلي موا كنقسمو على 1200، وإلا كانت ان بالسنوات فهنا كنقسمو على 100. دابا ندوزو نشوفو التيرمينولوجي واللي هي لي مو كلي اللي حنا خاصنا نفهموهم ونوظفوهم في لي كالكول ديالنا. اول حاجه في التيرمينولوجي هي لا فالور دونطري ولا لا فالور دوريجين، واللي كنرمزو ليها في او ولا في او، اللي هو داك المبلغ اللي شريت به واحد لي موبيزاسيون. ناخدو المثال اللي كان عندنا واحد لونتربريز خدات ولا شرات واحد لا فواتور، دونك الثمن بشحال شراتها هي لا فالور دونطري. عندنا في لي ديفينيسيون لا فالور دونطري ou la valeur d'origine est le montant par lequel un élément d'actif est inscrit dans les comptes au moment de son entrée dans le patrimoine. واللي هي الشركه نهار كتشري اول مره واحد الماتيريال ترونسبور مثلا كتشريه بواحد المبلغ ديال 50,000 درهم، وهذيك 50,000 درهم اللي هي فالور دونطري ديال الماتيريال ou bien valeur d'origine. والشركه بطبيعه الحال كتسجلو في دوكيمون كونطابل ديالها اللي كيدخل في لو باتريمون ديال الشركه. وعندنا la valeur d'entrée est égale au coût d'acquisition hors taxe pour les immobilisations acquises par l'entreprise. يعني قالوا لنا باللي مثلا باش نفهمو اكثر، الشركه شرات واحد لا فواتور ب 50,000 درهم اور طاكس، واللي هي لو كو داكيزيسيون خاصها ديما تكون اور طاكس. وإلا عطاونا في ليكزارسيس مثلا تي تي سي فهنا خاصنا ضروري نحولوها لاور طاكس. وايضا عندنا لا فالور دونطري اي ايغال او كو دو برودكسيون بور لي زيموبيليزاسيون برودوي بار لونتربريز بور ال ميم، اللي هي ديك القيمه ديال باش كنبيعوا لي زيموبيليزاسيون اللي حنا كنصنعوهم. دابا غادي نشوفوا ثاني تيرمينولوجي اللي هي لا دوري دامورتيسمون. وكيف ما كنشوفوا هنايا عندنا لا ديفينيسيون ديالها، وسمحوا لي راني صحيت واحد الغلط بسيط املائي اللي هو probable. عندنا la durée d'amortissement ou la durée de vie probable est le nombre d'exercices d'utilisation normale de l'immobilisation، وكنرمزو ليها بان صغيره، يعني هي المده الصلاحيه ديال الاستعمال ديك لي زيموبيليزاسيون. دونك اي حاجه كنشريوها بطبيعه الحال عندها واحد المده الصلاحيه، يعني المده اللي خاصنا نستعملو فيها ديك لي زيموبيليزاسيون. باش نفهمو اكثر
عندنا هاد لو طابلو واللي كيحدد لينا كل لي زيموبيليزاسيون وشحال لا دوغي دو في ديالها. فبحال عندنا هاد البيسي فالمدة الصلاحية ديالها هي 5 فهاد 5 سنين هادي اشنو كنقصدو بها؟ يعني فاش غادي نوصلو هاد العام الخامس حنا كنقولو بلي هاد لي زيموبيليزاسيون راه ساوية 0 درهم. فإلا مثلا لونتربريز بغات تبيع هاد البيسي في العام الخامس فهادشي ما كيعنيش بلي راه غادي تبيعو فابور، ولكن الهدف الاساسي من هاد لا ديوغي دامورتيسمون بلي انه اون فوا كتسالي هاد لا ديوغي الشركه ما كيبقاش عندها الحق باش انها تستافد من ديك لامورتيسمون ديال هاد لي زيموبيزاسيون. يعني ما كيبقاش عندها الحق باش تزيدها في لي شارج ديالها وباش تزيد تطلع لي شارج. يعني غير فاش كتسالي هاد 5 سنين الشركه ما كتبقى تحسب والو. دابا غادي نشوفو كيفاش كتحسب هاد لا ديوغي دو في. باش نقدروا نحسبوا المدة الصلاحية بطبيعة الحال كيعطيوها لينا في ليكزارسيس، والا ما عطاوهاش لينا كنكونوا عاطيننا لو طو دامورتيسمون. فالا بغينا نحسبوا لا ديوغي فكنشدو 100 وكنقسموها على لو طو دامورتيسمون. نشوفوا واحد ليكزامبل باش نفهمو اكثر. عندنا واحد الماتيريال دو ترونسبور كيساوي 300 الف درهم وعندنا لو طو دامورتيسمون اللي هو 20% وقالوا لنا نحسبوا لا ديوغي. هنا غادي نشدو القاعده اللي عندنا واللي هي لا ديوغي دو في كتساوي 100 مقسمه على لو طو. دونك كنشوف في ليكزارسيس عطاونا لو طو، يعني هنا غادي نشدو 100 ونقسموها على 20 اللي هي لو طو دامورتيسمون واللي غادي تعطينا 5. يعني هاد 5 سنين هي لا ديوغي دو في ديال الماتيريال دو ترونسبور، وهاد 5 سنين كلها عندها فيها الحق باش نحسبوها كوم شار ونستافدو منها فيسكالمون. وعندنا تالت حاجة في الترمينولوجي اللي هو لو طو دامورتيسمون واللي كنرمزو ليه بالتي صغيرة. عندنا الديفينيسيون ديالو اللي هو لو طو d'amortissement est un coefficient exprimé en pourcentage et qui servira pour calculer la dépréciation annuelle des immobilisations. Le taux d'amortissement dépend de la durée de vie probable. يعني لو طو دامورتيسمون ديما كيكون بالنسبة المئوية وكيكون عنده علاقة مع لا دوغي دو في. نبقاو مع ليكزامبل ديال لا فواتور. مثلا عندنا واحد لا فواتور شريناها ب50 الف درهم والمدة الصلاحية ديالها اللي هي لا دوغي دو في 5 اللي هي 5 سنين. اشنو كنديرو هنا باش نحسبو ان طو دامورتيسمون واللي كيكون اون بورسونتاج؟ عندنا لو طو عندنا لا فورمول ديال لو طو ديال لامورتيسمون واللي هي 1200 مقسمة على ان الا كانت عندنا ان بالاشهر، وعندنا 100 مقسمة على ان الا كانت عندنا ان بالسنوات. فنرجعو دابا ليكزامبل ديالنا كنشدو 100 وكنقسموها على لا دوغي دو في واللي هي 5 واللي غادي تعطينا 20%، وهاد 20% اللي هو لو طو دامورتيسمون. ورابع تيرمينولوجي اللي عندنا واللي هي لا دوتاسيون او لانويتي دامورتيسمون واللي هي كما تنشوفو هنايا في لا ديفينيسيون ديالها سي لو مونطون دو لا ديبريسياسيون annuelle. Ce montant peut être constant ou variable selon le système d'amortissement applicable. كيف ما قلنا هاد لامورتيسمون ولا هاد دوطاسيون هي كنشوفو شحال نزلت القيمه ديال لي زيموبيليزاسيون عندي في هاد العام. بطبيعه الحال الا كنا خدامين بلامورتيسمون كونستون فالقيمه كتبقى ثابته. فإلا هاد العام فقدت 10000 درهم حيت العام الجاي غادي تفقد نفس القيمه واللي هي 10000 درهم وهكذا غادا. اما الا كنا خدامين بلامورتيسمون ديغريسيف فهنا لا فالور كتختلف، يعني كل عام كتكون واحد لا فالور في شكل. هنا غادي نشوفو كيفاش كتحسب لانويتي ولا هاد دوطاسيون. نشوفو هاد القاعده ديال لانويتي واللي هي لا فالور دونطري فوا لو طو فوا ان سور 1200 ولا 100. باش نفهمو اكثر نشوفو هاد ليكزامبل هذا واللي غادي نختمو به كاع في ليزيكزارسيس جايين ان شاء الله باش يجينا الحساب ساهل. فهنا عندنا ان الشركه في لو 1 2020 شرات واحد الماتيريال دو بيرو واللي القيمه ديالو 500 الف درهم اور طاكس، وهاد لي زيموبيليزاسيون لا دوغي دو في ديالها اللي هي 5 واللي هي 5 سنين. وهنا طلبوا منا باش نحسبوا لانويتي دامورتيسمون. الا بغينا نحسبوا هاد لانويتي غادي نشوفوا اول حاجه نحطوا المعطيات واللي غادي نبداو بلو طو دامورتيسمون واللي القاعده ديالو اللي هو 100 مقسمه على ان اللي هو 100 مقسمه على 5 سنين وغادي تعطينا 20%. وعندنا ان اللي هي شحال دوزت معانا هاد الماتيريال دو بيرو
بما ان لونتربريز شرات ماتريال دو بيرو في الاول ديال العام اللي هو لو 1 2020، فهنا كنقولوا بلي دوزات معنا 12 موا اللي هي 12 شهر. دابا منين حطينا المعطيات ندوزو للحساب والقاعده ديال لانويتي كيف ما شفنا اللي هي في او فوا لو طو فوا 1 سور 1200، يعني 500 الف درهم مضروبه في لو طو اللي هو 20 مضروبه في 12 اللي هي ان مقسومه على 1200 واللي غادي تعطينا 100 الف درهم. اذا هاد 100 الف درهم اللي هي لانويتي وكندخلوها في السي بي سي ديالنا وبالضبط في لو كونط ديال دوطاسيون و امورتيسمون. كاين هنا عندنا واحد لي غومارك اللي مهمين بزاف واللي خاصنا نبقاو عاقلين عليهم ونوظفوهم. الغومارك الاولانيه اشنو كتقول لنا؟ كتقول باللي لامورتيسمون ما كنحسبوهاش على لا دات داكيزيسيون، يعني الا عطاونا شي تمرين وقالوا لنا باللي لي زيموبيليزاسيون ها فوقاش تشاد، فراه ماشي ديما كتحسب اترافير لا دات داكيزيسيون، ولكن المهم عندنا بزاف هو فوقاش بدينا الخدمه في ديك لي زيموبيليزاسيون. فبحال مثلا في ليكزامبل اللي عندنا نقدروا نكونوا شرينا لو ماتيريال دو بيرو في الاول العام اللي هو لو 1 2020، ولكن ما بدينا الخدمه بها مثلا حتى لشهر 4. في هذه الحاله الحساب فغادي نحسبوه في شهر 4، في بلاصه ما كنا حسبنا المده ديال 12 شهر غادي نوليو حاسبين غير 9 موا. وكاين عندنا الغومارك الثانيه اللي هي dans le calcul toute partie d'un mois est considérée comme un mois entier. فهنا الى مثلا شرينا واحد لي زيموبيزاسيون مثلا في 30 ماي، فاحنا كيف ما كنعرفوا باللي ماي فيه 31 يوم وحنا مثلا شريناه في 30 ماي، فاحنا ما غاديش نقولوا باللي بقات ليه غير يومين وغادي يخرج شهر 5. اذا في هذه الحاله غادي نحسبوا على لا باز ديال شهر 6، ولكن في هذا الغومارك كتقول لينا باللي واخا نشريوه في اخر نهار في الشهر فهذاك النهار كنعتبروه شهر كامل. والغومارك الثالثه اللي هي pour les immobilisations en non-valeur, il n'y a pas de fraction d'année et sont calculées en nombre d'années. يعني بالنسبه لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، دوك لي زيموبيليزاسيون اللي كنخلصو في لا كونستيتيسيون دو لونتربريز ما كنحسبوهاش بالاشهر ولكن كنحسبوها على شكل عام.